السوري وقت اللي يفيق الساعة 3 الصبح ويكون جوعان وبده ياكل، لا ومو بس هيك، يلاقي الغاز خالص من الغاز، بيجيب علبة فطر بحطها بالتقلاي، ابريق مي مشان يغلى ويعمل اندومي، طبعا مع شوية فليفلة حمراء وبيضة مشان الفطر. وهلا بنفرجيكم النتيجة النهائية بس جهز العشاء. طبعا ما تنسوا الفليفلة مشان يطلع الفطر طيب كتير. طبعا ما تنسوا البيض لانه هذا شيء رئيسي. ريحة بتشق القلب، شيء بشهي. طبعا هيك بتكون جاهزة اكلتنا، اطيب اكلة فطر بالعالم مع صحن اندومي.